سلام، حبيت نقول حاجة للبنات مسلمة، ما قلتش نتي مستعشة اللي دايرة حجاب كيما هذا، هذه بن فميلة مع الله. أنا قلت مستعشة اللي دايرة كيما هذه، شوفي وسكتي. دروك أنا راني مستعشة، راني كيما مستعشة، مانيش دايرة حجاب، فهمتيني؟